كفو. Thank you, thank you. My body feeling weirder and weirder. هذا قريته من ساعة. 5 3 4، يعني باقي 5. Hey Zoe! Zoe! You made it. You're the first I've ever seen make it this far. So what is it you need me to do? Is it gonna help me get out of here? Yes. Now listen carefully, Ethan. My family and I, our bodies are contaminated. I can't leave the property unless I get it out. And the same goes for Mia. Is there a way to get it out? We need the serum. It should clear whatever this stuff is out of the body. As long as you're not too far gone. All right. So where is it? If I knew where one was, I'd already be long gone. But I have a feeling my mother has hidden some inside the old house somewhere. So if we get this thing, I can help Mia and we can get out of here? Right. And so can I. The old house is near the water. You can't miss it. All right. I just hope you can handle my mother. Your mother? Be careful. They'll be looking for you. ولا الأم بالنسبة لي أتوقع هي أخيس واحدة فيهم. هي الداهية. صح؟ A relative powerful handgun, standard power handgun. حلو، راح استخدم هذا بعدين احول على ذاك. ولا Hey, we're disgusting. How disgusting. I need the fire. The fire. He's upstairs, don't go up. How I go there? From here? Oh, weird. Burner grip. This is only a grip. I needed الله اللعبة قاعد تاخذ وايد من كرت الشاشة، قاعد تاخذ فوق 80%. قلل شوية ال graphics قليلا. شوي اهون لان تومسا قاعد يعلق. هذول السم الاحمر هذول استخدمهم حق شنو؟ يستاهلون استخدمهم حق شنو؟ هو يخلط، بس يسوى حق شنو؟ الحين زين، شوفوا قللت ال render scaling بس عشان اللعبه تصير شغاله. فكرة ان خلطتهم تسمى من الحشرات وكذي. ايه، لان هذا نفسه نفس هذا، بس هذا اقوى، يعني يخلي الدم اكثر، الرصاص اكثر. اخشه. وهذول ال coins خاشهم، اذا عرفتي مكان احد واحده منهم قولي لي. اي فالباقي هني خاشهم. خلينا نشوف نخليهم حق شنو. هذا اثنين، okay. هذا الباب ما راح له، حق ال water station. هناك اساس البلا. هلا هلا، واخيرا واخيرا، هلا سارون، هلا هلا. Thank you, thank you. وينك؟ لا تتغلين يا سارونا، وينك؟ اين كنتي؟ اين كنت؟ خليتنا بروحنا نلعب Resident Evil. بشري، شو الاخبار؟ تمام الحين الوضع؟ والتعديل؟ Welcome, welcome. Solid fuel. سلامات، ليش؟ What's happened? سلامات سلامات. شنو ليش نزل ضغطك؟ من شو السالفة؟ طيب دير بالك، الظاهر في شيء بال nutrition او شيء. لازم تشيكين تشوفي شو السالفة. اوه والله سلامات سلامات. ان شاء الله الامور تصير تمام وديري بالك والله. لا لا، بنخلصها، الوضع تمام، لا تحاتين. خلصنا وايد ترى امس. اليوم ان شاء الله ناوي اخلصها. لا وناسه وناسه، لا تحاتين، الموضوع تمام ووناسه والحمد لله. الشغل تمام الحمد لله. Don't worry, don't worry. والله ايش دعوه، اخذها وايد. هذا وايد بس عشان يحرق. هاي كفي، خلص. أفا. هذا شنو عيل؟ Ammo the grenade launcher. انا ايش سويت؟ انا ابي هذا. لازم القى هذا solid fuel. ما عندي خل الذين. وين احصل الحين عيل؟ خلصتم السوق. Don't go upstairs. وين upstairs اصلا؟ إيه انا الحين بالبيت، بس وين اروح؟ Upstairs و upstairs، وين اروح upstairs؟ رحت كل مكان. شلون اروح الدور الثاني؟ الدور الثاني يمكن من هناك. الله ابطال الرزن ساعدوني. What we do to go there? في شيء هني ينرفع. شيء هني ينرفع. في حبل. هذا ارفعه من هذاك. لازم القى هذه. لازم القى هذيك اللي شنو؟ اني توهقت ما يعني. شوفي يا اسم، لازم هذا الحين القاه. انا اقدر اعبر. خلص النار اللي عندي. خلص النار اللي عندي. بس علقت. اقدر اطقهم بالشوزن ولا ما يصير؟ هذول اقدر اطقهم بالشوزن؟ ايه؟ صدق؟ لا اطقهم ويموتون يعني. اقصد اذبح هذيلا اللي الشمع مالهم او شيء، مو هم نفسهم اللي يطيرون. هذا اقدر اذبحهم ولا لازم بالنار؟ عليكم السلام. هلا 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 عوض. رحت برا ولا لا؟ برا وين؟ رحت برا السم. رحت الحين هذا اللي ما رحت له. رحت هني كله من دشيت. هني. كل هذا رحت له. هذا الصوب الثاني ما اقدر اروح الحين. طيب okay. اوه nice. خايف اني اخلص الرصاص. اوه احس اني قاعد اسوي شغلات غلط، قاعد اضيع فيهم resources. ايه هذا يحتاج الأصفر. ايه من صدقك؟ حيل ولا داعي. لا ان شاء الله الامور تمام. ان شاء الله الامور تمام. هو في شغلات تخوف بس ان شاء الله الامور تمام. انا بفهم هذه ليش مغطيه وجهها كذي؟ يلا ضبط ضبط. اجل نستاذن حظتكم. لا لا الامور شوي تمام، الامور شوي تمام. ايه متاهات هو. يو في صوت ما ادري من وين. الحين ندش الباب هذا اللي فيه الكهف ما ادري شنو. عليكم السلام، هلا بيتن، welcome. ايوه حصلنا coin، الحين ال total 5. Huh? Ethan! No more bullshit, Mia. I want some answers. I know. I know, you're right. And I always wanted to tell you, but I can only remember a little and the rest is just gone. Daddy, right? You mind if I borrow Mommy for a little bit? Why don't you stand there? Do something! Ethan, help! حيوان. Damn it. يقولي بسرعة. تفلسف. ساعة ونص والله ما ادري شو اسوي. يقول لي هني مينن وفي bio weapon واسمها هذه. يلا تعال انقذني انا مني. لا تفلسف. ليش؟ ليش؟ شنو؟ ايه. Stay the fuck out! اوف اوف الكلبة. تقول له stay the fuck out. ولين. Damn! هذه قاعدة تتمشى. عدى يبي له ماريو. اوف اموت؟ ايوه ايوه والله شفت ال light. I told you to get out! It's mine! Yes, my kitties! All right, you piece of shit! I've had about enough of you! There you are! Ah. اوف والله خرعتني خل الذين كنا صج. والله خرعتني كنا صج. خل الذين بطت شبدي ما توقعت. ابوي وانا اخترعت حسيت شيء دش فيني كذي بس صبني. لا والله يا اخي اللعبه مصيبه. الكلبه هذه تخرع. اي تخرع. لعبتكم مو كويس حاد. لا مو كذي عاد صدق مو كذي. اخ والذين لا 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 مشكله. أوف. تعبتني نفسيا. والله بتطلع لي. ادري. يو. Fuck, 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 fuck! Oh. Fuck! دود وبطيخ. والله صدق صدق شوف مقرف مقرف، قرف قرف قرف. والله لا تجي. اتوقع هني في هذا coin هني، صح السوق؟ اتوقع هني في coin. ايش؟ طول ما اقدر اسوي، حرام ما يروحون علي. ايوه يرقصون، ما ادري ايش قاعد يسوون هذا. يي والديدان. اتوقع ايه كاها، شوفه ويع. اوف شنو هذا كله؟ ما عندي مكان. والله ما عندي مكان. ايه من صدقك؟ في شيء هناك. هذا ما اقدر اخذه الحين، ما عنديش مكان. دام السالفة كذي. نايس. اخوش شيء. عندي 5. حبيبي عوض، يلا نوم العوافي وموفق يا صديقي، بالتوفيق و see you ان شاء الله قريبا قريبا قريبا. دير بالك وتوكل على الله يا صديقي، خذ راحتك خذ راحتك. See you, see you, see you باذن الله، see you قريبا باذن الله. خل اخذ هذا واحد وافتر بالبيت بسرعه ركض اشوف شنو في يطلع. يعرف هذا كلام يجي انا شنو اقول؟ والله ايوه. ازرق. Nice والله. Hello, hello. Hello, hello. لاحظتي اسهم ايش قاعد اسوي؟ لاحظتي الايتمات؟ هني في herb. لا. Shit. Shit. Hi. كم جاء بسميك نان. Welcome يا نان. هذا لو اسوي retry وين بيعدني؟ والله عادني عادني. جوان welcome جوان، welcome welcome. اسم عجيب ما شاء الله، اسم جيروم. هلا هلا هلا، ها سارونا، شنو في؟ شنو في؟ غريبة من شنو؟ أنا الضغط إذا ارتفع أعرف، بس الهبوط شنو؟ من شنو؟ شنو؟ ماكلة؟ لا، why you say sorry? No need to be sorry. حيل حيل no need to. بالعكس، خذي راحتك وطمنينا عن صحتك، أهم شيء. والله صدق طمنينا عن صحتك. Take care and let us know if you need any help. كل شيء يولي، يعني أهم شيء الصحة. والله صدق أهم شيء الصحة. ديري بالك. بالك يا سارونا. اوبا، خل نحاول نضبط هذا لانه وايد يقثني كل شوي. هذا يغثي كل شوي، اسوي heal بالغلط. خل اخليه select. اوه. Ouch. ليه ما تلعب باليد؟ حلوه الاجزاء الجديده، حلوه بال keyboard و mouse، وايد حلوه، خاصه مثل ما قلت لك الاجزاء الجديده. ف yes، ouch. Yes، احسها وايد وايد افضل لان هي first person. الاجزاء الجديده first person، فالتحكم سهل، النيشان سهل. اما شوف يعني حتى الجزء الثاني والثالث اللي على ال PC وايد حلوين، فاحس التحكم وايد حلو. اليد حلو بس تعودت على الماوس صراحه، تعودت. لا بالعكس، انا عندي ما يتعب، عكس تماما بالنسبه لي، العكس تماما. أنا بالنسبة لي اليد التعب أكثر بالنسبة لي. Nice. اني لقيتهم التسعة كاملين اسهم. وايد شيء قوي. ايه الحين بروح استخدمهم صدقين. لا ما لقيتهم كلهم، اقصد لقيت 9 حق اغلى واحد شيء موجود. انا عندي هذا اللي كنا يقوي السلاح 9 total ماله. تشوفين؟ لا 8 باقي واحد. باقي واحد. واحدة هذه اتوقع راح القاها اذا مو بالسرداب. واو، اللعبة متروسة شغلات وانا مو محصلهم. وايد في فوق ايتمات. ايه، 1 2 كلهم فوق. 1 2 3 4 5 6 7 8 كلهم فوق وانا ما عندي. كلام صعب صعب صعب. لقيته. لقيته السومة. شلون خشيتهم لآخر شيء. آخر شيء، آخر شيء. شوفي السم في هذه اللي هي increase max health efficiency يزيد دمي، وفي هذه شو يزيد هذا؟ هذه increase speed، وفي هذه اللي هي 9 اللي هي a lot kick back a lot stopping power، هذا حق السلاح. يعني هذه 9 3 5 8. شنو تقترحين؟ 9 8. شنو آخذ؟ اقترحوني يا أصدقائي. هذه حق السرعة، هذه steroids احسن علاج، احس العلاج ما ادري. طيب احسن من السلاح؟ لا. Relaxes the muscle, reduces stress, making reload faster, effects less deficiency stabilizer. وهذه dramatically strengthens muscles and increase max health efficiency. صرنا اسرع. ايه فرق. Okay. عندي هذا الازرق can be combined with some items separate to the jump from them into what? Separating agents. Nice. Then الوضع تمام. Hello سايكو، welcome. هلا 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 بسايكو، هلا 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 هلا. حيوانة قاعدة تتمشى. There you are. اوف اوف كروس اوه كرو او الكرو. Aha! Damn! بطل شاب بطل شاب. لاعب Resident من اول من قبل سايكو ولا مالك في الالعاب؟ هوب افا Resident، هذا ال Resident. ولا grenade launcher. انا راح افضي اغراضي. يعني تلاحظين السونج قاعد يلعب بسرعة صح؟ صح بالله. ادري انه في شيء مخشوش. اعرف سوالفكم. ان هذا كرو ثاني. حية حية كلها حياية. كان الحياية. حية كلها حية. أصدقائي بربو جاهزين to continue. ما أتوقع راح أستخدمها الحين. حولنا للسلاح الثاني. Thank you تشي، thank you، arigato. بسيف. كني عرفت، لازم اخذ معاي المفتاح مال الغراب حق الغرفة، الباب الثاني. خل اخذه معاي. طب. هذا ال scorpion. حق الباب الثاني. هيك شوفوا ال bat، ال crow شكله بيصير شيء. اكل تبن. I told you to stay out of here! حيوانة حيوانة. All right, you little cocksucker! Let's get down to business! This is what you get for messing around in places you ain't supposed to! Oh, don't... Bless your heart. You think you can waltz in here and have... This is beyond the pale! You hear me? Beyond the pale! My babies! Not nice, yeah! You're gonna die in this hole, and you're gonna like it! It's mine! It's mine! Oh, my leg. اوف اي والله just die, lady. هي تحب الليت وايد. اوف قرعتني الكلبة. اوف والله اخترعت. شنو Zoe, you tried to sneak up to the second floor again, didn't you? Did you think I would notice even after what happened to everyone? You just keep talking about some strange medicine. And what are you planning to do with my altar? You better keep those stinky fingers out of it. Nobody touches my sacred altar. ايه الليت هذا بالنسبة لها مفيد وايد. ما ادري شنو. You think your father and I are idiots? You spoiled, pathetic child. I wish you never been born. Unforgivably pathetic, yet always looking down to us and trying to leave our home after everything we've done for you. Pathetic, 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 pathetic. If you ever touch my altar, I'll slice off your chest and serve it up to Push, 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 push. Open up the door. بشكل. This is fucked up shit. Reading regarding the serum. The following items able size D series canal nerve D. I think that's it. زين هذا شكله. Well, did he find a serum? I just got done dealing with your mom and her fucking bugs. Wish you could have warned me. Sorry about that. What about the serum? I haven't found any. But I did find out we need to make one. A D-series head and an arm. This can't be right. A head? I think I have that around here somewhere. You do? I don't know about the arm, though. Have you searched the whole house? No, not yet. I still need to check the second floor here. All right. Check it out. Meet me at the trailer if you find it. My ears have been ringing all day and I haven't been able to sleep since the child showed up. It's like Zoe says, there's something strange about the child and the woman she brought with her. I'm seeing things, hearing things. Can't stop feeling nauseous. I went to the doctor. President of the Sacred Room. I put the present in the secret room right at the back of the second floor where nobody will find it. That arm is a sign of a child trust. That arm will lead to us to happiness. But happiness won't allow it to. Second floor. آخر شيء secret room. What the hell is this? Uh-oh. There are two altars. Two altars. واحد هني والثاني ينحط تعلق هناك اللي هي ماسكته هذا. I should get the second altar. ايوه, find the coin. To open it, I need the second altar. Where the hell I can bring that altar? That's the altar. That's the altar. What the fuck? Well, that's special. السم موجودة. ساند، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اهلا اهلا يا صديقي، اهلا. الله بخير، الله يسلمك يا صديقي. تمام التمام. شلونك انت؟ طمنا عنك ان شاء الله خير. وفي رعب، تعب من اللعبة. حبيبي والله، الله يسلمك، تسلم. كوينشي، welcome يا كوينشي، هلا هلا. هلا بربع السهيرة، هلا. ايوه اشوف تبطل عشان اجي هني بسرعة. والله عندي herbs. هذه 3. خوش نومة، نوم العوافي. لا لا وقتك حلو، وايد حلو الوقت. Nice. عقب امس انا قعدت المغرب، قعدت لي ساعتين عشان ارد انام مرة ثانية، وقعدت يمكن 10 شيء كذي. إلها ال burner احتياط، إلها Ants pills affect nervous system. شنو احط؟ شنو احول؟ إيه؟ يلا جاهزين كذي حق الوحش. اتوقع وهذا هذا حق السلاح هذا. هذا يبي له 9 وانا عندي كم؟ 3 4 5 بعد، لا 6. اوه شيت. الله يحطني بهالمكان بالصدق، مكان خرع حيل. رعب رعب. منو موجود؟ قاعد احسني بروحي، في احد موجود ولا؟ منو اللي موجود؟ احتاج قوة الاصدقاء. المكان يقرع. المكان يقرع. Don't leave me alone. كفو كفو. والله المكان يخرع ما ادري شلون. So scary. Down now with me! We're gonna settle this! حيوانة حيوانة، مشكلة طقيتها بالمدفع. أنا بخش المدفع والذين. share, stay and visit. Come on now. You're not afraid of a girl, are you? No use of doing that none. I have you. اوف قوية اخو الذين. اوف وايد قوية. حطت فيني اخو الذين. Got you! Don't you worry none! Gonna get ya! You're going nowhere! Don't be like that, Ethan. Show yourself. Come on now with me. Don't look up! Let's see you scamper your way out of this! الكبد، تبط الكبد، قاعد تجيب عيال، ما ادري قاعد تطلع هذيلا. تحته؟ وين؟ Fucking stay dead, okay? ال bitch فزنا واخيرا، finally. اوف، بطل شبد والله، بطل شبد. اخيس واحدة عندي باللعبة هذه. The worst. The worst of them all. إيه هي. اصلا انصدمت، ما توقعت بتموت على طول. ها؟ درجة. ايش قاعد يصير؟ ها؟ ايش قاعد يصير؟